الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. هنيئا لكم أيها الصائمون، هنيئا لكم يا من اختارهم الله سبحانه وتعالى لقوله إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. مضى عدة ليالي وأيام، مضت انقرضت انتهت بما فيها من الحسنات، بما فيها من الركوع والسجود من المؤمنين الخلص، وبقي القليل، فمن يتدارك القليل يغفر له ما قد سلف. أقول يا إخوة، دعونا نتدارك الليالي الباقية، لعلنا نقوم وإياكم ليلة القدر إيمانا واحتسابا فيغفر الله لنا ما تقدم من ذنوبنا. دعونا نجتهد فيما بقي، دعونا نخلص العمل لله سبحانه وتعالى. يا من ترك صلاة التراويح والقيام، يا من ترك القرآن، يا من ترك الذكر، بقي لديك ليالي وأيام عظيمة فيها ليلة خير من 1000 شهر. من حرم خيرها فهو المحروم. في هذه الليالي الباقية الخشوع والدموع والتضرع وقيام ليلة القدر. فدعونا يا إخوة نجتهد فيما بقي، لعل الله سبحانه وتعالى أن يعتق ركابنا وركابكم من النار. فقد أخبرنا الحبيب صلى الله عليه وسلم أن لله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. أسأل الله أن يعتق ركابنا وركابكم من نار حرها شديد وقعرها بعيد، وهي تقول هل من مزيد. أسأل الله أن يختم لنا ولكم رمضان برضوانه والعتق من نيرانه، والله أعلم. صلى الله عليه وسلم محمد.